يا نهي شوفي. ها. لازم هذا الأيام تصومي. أنا صايمة. لأنها أيام مباركة واليوم جمعة. قول والله. والله. أنا صايمة بس يا عم مش هقول لك كلام. ما هو؟ أنا شدي على فلسطين. صدق. والله. ادعي لها لفلسطين. يا رب احفظ غزة ودي لها ما في نفسها. آمين. وينصرها. آمين. يا رب يحفظها يا عمو يا عمو، هم مساكن مساكن قوي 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 قوي. الله ينصرهم يا نهي. نفسي أسافر لها فلسطين، يعني يقتلوني أنا، يقتلوني أنا، أمشي فلسطين ما يقتلوهمش. الله يحفظك يا نهي. آمين يا رب. والله يحفظها لفلسطين. صدق والله يا عمو، ودي نسافر عند فلسطين والله حرام. والله يا ريت نسافر يا نهي، بس كيف نسافر؟ كيف نسافر؟ عادي يعني نسافر لفلسطين بالطيارة. ما بش يا نهي، كل شيء مغلق.